23 يوليو 1955 احتفلت مصر بعيدها التاريخي الخالد، واستعرضت أمجادها، ومن بينها جيشها الفتي القوي المتوثب. وشهد العالم معجزات الثورة، وشاركها الأحرار عيدها، ومن بينهم الرئيس سوكارنو رئيس جمهورية إندونيسيا. قدم القائد العام اللواء عبد الحكيم عامر لمصر جيشها الوطني. أولئك الجنود الذين يحملون فوق كاهلهم تبعة تحقيق الأهداف العظمى لثورة مصر، وتبعة فرض السلام على حدود مصر، وتبعة حماية الحرية والعدالة. كان جميع الناس في حاجة إلى بطل قومي يغسل عار سنوات الاستعمار، فقد لقي الزعيم جمال عبد الناصر هوى شديدا في النفوس. وانتقلت السلطة إلى عبد الناصر دستوريا بعد أن وافق الشعب في الاستفتاء عليه بنسبة تكاد تصل إلى 100%، كما استفتي الشعب على الدستور الجديد. أعضاء مجلس قيادة الثورة بعد 56، يعني بعد الاستفتاء وانتخاب رئيس جمهورية كلهم قدموا استقالات. يوم خالد في تاريخ مصر، وقد أقبل الشعب المصري بمختلف طبقاته يعلن كلمته في أول استفتاء شعبي على الدستور ورئاسة الجمهورية. وسارع الناخبون في حماس وعزيمة ووطنية لإبداء رأيهم في نظام وحرية لم تشهد البلاد مثيلا لهما من قبل. ومنذ الصباح الباكر احتل الناخبون مراكزهم في صفوف طويلة منتظمة أمام مدخل اللجان ضمت مختلف الطبقات والطوائف من شيوخ وشبان وسيدات، ومن وزراء وعمال وتجار وموظفين وجنود. وكان هذا المظهر دليل تطور حقيقي واتجاه نحو المساواة والروح الديمقراطية السليمة. ولأول مرة خلا الاستفتاء من كل ما يشوبه من ضغط أو وعيد أو إغراء، فقد تم في سرية كاملة، وباشر الناخبون حقهم في حرية تامة. وظلت اللجان تستقبل الناخبين طيلة يوم تاريخي يعتبر بداية مرحلة جديدة في حياة جمهوريتنا الفتية. يوم 25 يوليو 56 بدأ نجم عبد الناصر يسطع شيئا فشيئا أكثر وأكثر عندما تولى رئاسة الجمهورية. وحلف عبد الناصر اليمين الدستوري: أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة، وأن أحافظ على استقلال الوطن وسلامة أراضيه. الدستور اللي اتعمل سنة 56 فيه سلطات أكتر لرئيس الجمهورية، ده صراحة يعني. ويمكن اعترض على هذا جمال سالم الله يرحمه، بس كلنا كنا بين نارين، يا إما نعمل الدستور بالشكل ده عشان ضمان برضه إن ما تحصلش الهزات اللي اتعملت قبل كده، أو نعمل نخلي الدنيا سايبة وبعدين يحصل. كلنا ثقة كاملة في جمال عبد الناصر، وكلنا مضينا له على الدستور ده. يعني هو كان يعني ان كلنا لازم نمضي على الدستور ده، هو اللي صدر سنة كان دستور دائم لمصر، واللي كان فيه بقى ويكون المصريون اتحادا قوميا عشان يبقى هو وسيلة ديمقراطية والكلام اللي بالشكل ده. وكنا معتقدين بإخلاص ان ده هيستمر في حدود الاتحاد القومي وفي حدود المناقشة والانتخابات الحرة والحاجات اللي بالشكل ده. فده برضو كان حذر من جمال عبد الناصر، خد درس فظيع في سنة، كلنا خدنا الدرس ده بس هو تحمله أكتر في سنة 54. في سنة 56 ادى لضباط مجلس الثورة كل واحد قلادة النيل وادوا له تفويض بتولي الحكم كيف يشاء. هنا ابتدت فترة حكم جمال عبد الناصر، هو المسؤول عن حكم الدولة وليس مجلس الثورة. لما رجعت من بره ورحت زرت عبد الناصر
فلقيته داخل دورة المية، فوقف زكريا محي الدين، وقف جنب صلاح سالم، وقف وهو راجع وقفوا تاني. فانا سالت صلاح سالم، قال لي اصل هو بعد ما يتعين رئيس وزاره وتشال محمد نجيب بقى اسمه الرئيس، ما بقاش رئيس وزاره بس. فطلب منهم ان يتعاملوا معاه على انه رئيس قدام الناس، فبقت قدام الناس وبينهم وبينه. هل كان الرئيس السادات هو اول من قال له يا ريس؟ مش متذكر. احنا كنا دايما بنقول للاخ جمال، وبعدين في يوم من الايام التفتنا لقينا انور السادات بيقول يا ريس، وبيقول لنا لازم نقول له يا ريس عشان قدام الناس يبقى ده بيان دليل احترام وتقدير. مع ان انا يعني ما كنتش شايف ان فيها حاجه غير اما بنقول الاخ جمال او كده، ما فيهاش حاجه ابدا تقلل من القيمه. لكن طبعا ما كانش ممكن جزء يقول يا ريس وجزء ما يقولش يا ريس، فبقت كلمه يا ريس. وشغل مشروع الري الطموح السد العالي ذهن عبد الناصر، وتصدر قائمة مشروعاته. كان مقدرا لنفقات بناء السد حوالي 200 مليون جنيه، وكان لابد من تمويل مثل هذا المشروع الضخم من الخارج. لكن المشروع كان عندي رمزا لمصر الجديدة، فإلى جانب ما سيعود به على البلاد من فوائد لا تحصى، فهو سيكون أضخم مشروع من نوعه في العالم، وسيكون مصدر اعتزاز دائم لكل مصري. بعد شهر وبضعة أيام من جلاء آخر جندي بريطاني عن التراب المصري، وكان القرار الجمهوري 285 لسنة 56 باسم الأمة رئيس الجمهورية. مادة 1: تؤمم الشركة العالمية لقناة السويس البحرية شركة مساهمة مصرية. وينتقل إلى الدولة جميع ما لها من أموال وحقوق وما عليها من التزامات. وتحل جميع الهيئات واللجان القائمة حاليا على إدارتها. ويعوض المساهمون وحملة حصص التأسيس عما يملكونه من أسهم وحصص بقيمتها مقدرة بحسب سعر الإقفال السابق على تاريخ العمل بهذا القانون في بورصة الأوراق المالية بباريس. ويتم دفع هذا التعويض بعد إتمام استلام الدولة لجميع أموال وممتلكات الشركة المؤممة. دور جمال عبد الناصر، وكان أعلن إلغاء قرض السد العالي. فرحت فلقيته قاعد يعني في حالة متوترة، وبيكلم عبد الحكيم عامر في التليفون، وقال له أنا درست الموضوع وهاخد قرار بتأميم شركة قناة السويس. معرفش الناحية التانية بيرد يقول ايه يعني. عبد الحكيم عامر قال له لا، ما انا دارس لكل الوضع احتمالاته، وقفل. فانا طبعا قلت له ايه ده، خبر جامد قوي. قال ما احنا ما قدامناش حل تاني ردا على الغاء القرض والكلام اللي قالوه، غير ان احنا نرد بتأميم شركة قناة السويس وناخد ايرادها، كان ايامها 100 مليون استرليني او حاجه زي كده، ونحطه في بناء السد العالي. وهو كان رايح يوميها يزور احد الشهداء اللي كان اسمه الضابط، اسمه الصاغ مصطفى حافظ، ده دفعتي. فكان هو ضابط مخابرات غزه، بعت له في شنطه فيها متفجرات فجرت فيه، فهو كان عايز يروح. فانا قمت رحت معاه وركبنا العربيه، بدا يتكلم في السكه، وصلنا البيت، عزينا الاسره ورجعنا، وبدات احداث. فورا انا عارف، عشان كده جمال عبد الناصر لما جاي يخطب خطبته المشهوره في ميدان المنشيه اللي اعلن فيها، اصر على انه يجيب اعضاء مجلس الثوره السابقين ويحضرهم ويقعدوا معاه على المنصه، اعلانا منه ان احنا مصر موحده وراء هذه الخطوه.
ده 56. وقعدت معاه في القطار من اسكندريه للقاهره، طبعا بعد اعلان شركه قناه تاميم شركه قناه السويس. عبد الناصر خد شعبيه ضخمه في مصر. تأميم قناة السويس يا فندم كان خطوة بلا داعي لأنها كانت ستعود لمصر بعد بضعة شهور من يومها، يوم ما تأممت، ولا كان يعني خطوة شجاعة وضرورية وكان لابد منها؟ لا، هي مش ضرورية، ده كانت اضطرارية، لأن هو ما كانش في تفكيره إنه يعمل دي، لكن اتعملت لما أمريكا أوقفت عن إنها تعاون عن السد العالي وعاوز فلوس، ووقفت عن إنها تسنده بالقرض. فالرد الطبيعي إنه هو يحاول يلاقي أموال. إيه الأموال؟ قال أأمم قناة السويس، فأمم القناة. القول الآخر اللي هو إنه كلنا هتعود إلينا، ده كلام، ده تاريخ ما حدش يقدر يعني، ما هو ليس ما يعني نتخيله، هو كان اللي هيحدث فعلا. طب ما احنا هو الآن مثلا كلنا بنشوف حاجات كتيرة بنتوعد بيها وما تتمش، اعمل كذا وتم يعني الصلح الفلاني، او اسرائيل تقول كذا وما فيش حاجة، ما بنشوف اتفاقيات اهي مضت وتمت ولا بتتنفذ، او انها هتتم ويجي وقتها ما تنفذش. وانا اشك ان الغرب كان هيسلم بالقناة يعني وقت، لكن الحمد لله خدناها وكسبناها، والحركة اللي حصلت ضرتنا الفترة، لكن افادت الشعب انه اصبح في ايده هيئة قناة السويس، وعلمت ناس بيدروها احسن من مكانه. 56 هو الميلاد الحقيقي من وجهة نظري لثورة يوليو، تأميم قناة السويس. هذا الامر انا بقيت قاعد بسمع الخطاب وبتنطط، قاعد على مكتبي وبتنطط، مش مصدق عبد الناصر وهو قاعد بيقول رئيس الجمهورية تأميم قناة السويس. شيء كان بالنسبة لنا حدث لا يقل عن احداث مارس سنة 19 بتاع ساعة الرول. في هذا الاطار خدت الثورة تأييد الشباب، وفضل هذا التأييد. كان الرئيس جه يفتتح خط انابيب البترول من السويس للقاهرة، واثناء الاحتفال قال لمحمود يونس انا عايزكم تجولي الساعة 12:30. فرحنا، كان في مجلس الوزراء، دخل محمود يونس وبعدين استدعاني وقال والله انا قررت تأميم قناة السويس، وانت هتروح مع المهندس محمود يونس عشان تنفذوا عملية التأميم. الكلام ده كان قبل تأميم قناة السويس ب55 ساعة. فطلبنا منه ان في واحد ثالث معانا اللي هو كان مهندس محمد عزت عادل اللي هو رئيس القناة الوقتي، ان يبقى الثلاثة. فقال لنا ده سر ما حدش يعرف عنه حاجة، وادانا بعض الكتب كانت جنبه، وقال انا في اسكندرية يوم الخميس هقول خطبة، وكلمة السر هتبقى ديليسيبس، فساعة ما تسمعوا كلمة ديليسيبس تروحوا تحط الخطة وتستولوا على قناة السويس. طبعا عمري ما جه في بالي ان اسرائيل طرف، انما انا اللي حطيته في ذهني ان انجلترا وفرنسا لن يتركوا هذا الموضوع يمر بسلام. المفروض الخطبة تبتدي الساعة 7، اتأخرت ل8:30 لأنه كان في اجتماع مجلس الوزراء عمله في اسكندرية، فكلمة ريسبشن قالها حوالي الساعة 10. احنا كنا مقسمين نفسنا 3 مجموعات، مجموعة البورسعيد، مجموعة في السويس، لكن المجموعة الرئيسية في الإسماعيلية. وصلنا مدينة الإسماعيلية، المبنى بتاع هيئة قناة السويس. ساعة ما وصلنا المبنى كان الرئيس بيقول والآن، ما احنا كنا فاتحين العربية، والآن إخوان لكم يقومون بتأميم وإدارة قناة السويس. في هذه اللحظة كنا احنا قدام الباب بدرجة الناس، والرئيس بيقول كده البيوت المحيطة فتحوا الشبابيك عشان يشوفوا فين الناس دول. والإسماعيلية زي ما انت عارف الساعة 10 بالليل مفيش حس، فكان فجأة لقوا عربيات ولا بنخش. ساعة ما دخلنا أنا كان معانا واحد اسمه قاسم سلطان، ده كان راجل الوحيد منا اللي دخل قناة السويس قبل كده. احنا كنا مجموعة عبارة عن 24 واحد اللي قمنا بعملية التأميم. فشاور لنا قال هنا المكتب بتاع رئيس الهيئة،
فاتجه إليه محمود يونس والطاقم معاه وقال تعالوا المكتب الحركة اللي هو بيدير الحركة في القناة. فخدني أنا وهو ومعانا المهندس عزت عادل والمهندس مشهور ورحنا على المكتب ده. المهندس عبد الحميد أبو بكر مين كان رئيس هيئة قناة السويس وقتها؟ كان لورد، يعني مش فاكر اسم، مش متذكر. إنجليزي طبعا. لا فرنساوي. لورد فرنساوي، وكان كل المديرين الأربعة فرنساويين. وحياتكم كنتوا مسلحين؟ اللي كان مسلح محمود يونس وأنا وعادل بس. قلت له والله يا ريس أنا ليا وجهة نظر أحب أعرضها عليك، لأن أنا شايف إنك ما يصحش ترجع في الطريق الصحراوي، وأنا بقترح إن أنتوا ترجعوا بالسكة الحديد ويحصل استقبالات لكم في المحطات لغاية القاهرة. كان لهذا العمل الجريء ردود أفعال واسعة، فلم يكن التأميم مجرد عمل اقتصادي، بل كان عملا وطنيا بالدرجة الأولى. ابتدينا احنا نشعر ان المرشدين اللي كانوا في الاجازات بره ما ابتدوش يجوا، وابتدوا تدريجيا ينسحبوا، فاحنا شعرنا ان هم ناويين ينسحبوا، فحطينا من اول دقيقه خطه كل واحد انجليزي او فرنساوي او اجنبي بنحط وراء معاه واحد مصري، خصوصا المديرين الكبار كل مدير معاه واحد من المجموعه بتاعتنا ملازمه في كل حاجه يعرف ايه العمليه. هم جم قبليها بفتره وابتدوا باين عليهم قوي، وهم طبعا جم يوم 14 و15 سبتمبر وقرروا الانسحاب. احنا كنا مستعدين لهذه العمليه. صدرت في 14 يناير قوانين تمصير المؤسسات الاقتصادية وتحريرها من السيطرة الأجنبية. أنا كنت مدير عام النقد، وكنت ساعتها علي أدبر بقى المشاكل بتاعة النقد اللي لما تأممت وتصدرت أموالنا وكده. حرب 56 لما حصلت بداية التأميمات، يعني احنا مصرنا كل الشركات الإنجليزية والفرنسوية واليهودية، واخد بالك، وبقت مصرية بدل، وكانت مصر كان يملكها الأجانب، كانش يملكها المصريين. أنا كنت في مجلس الخدمات وكان معنا الدكتور زكي هاشم اللي كان خاطب ناريمان زمان قبل فاروق ما يتجوزها. وبعدين أممنا، أخدنا الحاجات دي، قال شركات تأمين، بنوك، استثمار خارجي، تجارة داخلية، كل الحاجات دي كانش لنا خبرة فيها. المصريين ما يعرفوش غير يشتري أرض زراعية أو يبني عمارة بس، غير كده ما عندهمش أي خبرات. تعالى مصر دلوقتي خبراتها وأبنائها منتشرين في العالم، خبراتهم نتيجة الخطوة دي. ما خدنا الممتلكات دي كانت بداية لعمل القطاع العام. المرحلة الأولى اللي هي 7 سنين الأولى أنا بسميها من 52 59 هي مرحلة تمصير فعلا. وهنا يمكن أن نركز على مجموعة عناصر أساسية في الوضع. أولا محاولة أن يملك المصريين إرادتهم، و56 تعتبر لقطة ترتب عليها 56 تأميم قناة السويس، لقطة في هذه ال7 سنوات بما تنعكس من حرب، ثم تأميم بعض البنوك والتجارة الخارجية بوجه خاص لرفع السيطرة الأجنبية عن الجهاز المصرفي والتجارة، وهم عنصران أساسيان في المرحلة الأولى. وأيضا ظهور هيئة تحرير كجهاز سياسي يلعب دور في الفترة الأولى. فعلا كان الرئيس عبد الناصر الله يرحمه كان يقود فكرة الاستقلال الوطني، ثم تحرير الشعوب، ثم أيضا التفكير في أن يدار الاقتصاد لصالح المواطنين. سكرتارية الرئيس للمعلومات فيها في أرشيفها جميع تسجيلات لقاءات واجتماعات الرئيس جمال عبد الناصر. بدأنا هذه العملية من سنة 56 على وجه التحديد من بدء زيارة منزل. وصل إلى مطار الماضي الحربي الرئيس جمال عبد الناصر ليكون في استقبال ضيف مصر الكبير جلالة الملك سعود.
في المساء أقام الرئيس جمال عبد الناصر مأدبة عشاء كبرى في القصر الجمهوري تكريما لأقطاب العرب الثلاثة، جلالة الملك سعود وجلالة الملك حسين وفخامة الرئيس شكري القواتلي. وفي القاعة الكبرى بالقصر الجمهوري وقف الأقطاب الأربعة، وأقبل لتحيتهم كبار المدعوين من الأمراء السعوديين والوزراء ورجال السلك السياسي ورجال الدين وكبار ضباط الجيش. عقد بقصر القبة الاجتماع الأول لمؤتمر الأقطاب العرب، شهده جلالة الملك سعود وجلالة الملك حسين وفخامة الرئيس شكري القواتلي والرئيس جمال عبد الناصر، كما حضره السادة صبري العسلي وصلاح البطار وخالد العظم عن الجانب السوري، والسادة سليمان النابلسي وسعيد المفتي وحكمة المصري عن الجانب الأردني، والسادة الأمير مساعد بن عبد الرحمن والشيخ يوسف ياسين عن الجانب السعودي، واللواء عبد الحكيم عامر والسيد علي صبري عن الجانب المصري. قبل حرب 56 او مش قبلها، يعني هو يمكن في 27 اكتوبر تقريبا كان المشير عبد الحكيم عامر وفي سوريا، وهو ومجموعه من القياده، وكان اخويا في الوقت ده هو كان في ضابط شرطه وكان في الحرس، مجموعه الحرس اللي بتبقى مع المشير او مع الرئيس عبد الناصر. فكان المشير في مأمورية هناك، وطبعا كانت الامور مبيته واضح، يعني يمكن التاريخ بعد الامور ما اتوضحت بقى، الاتفاق الانجليزي الاسرائيلي يعني الفرنساوي على اساس الاعتداء بتاع 56. فكان المشير هناك، وبعدين وهم راجعين كان يوم 28 اكتوبر، فالمفروض في طيارة المشير وفي طيارة الحرس، وهم راجعين الظاهر طبعا افتكروا الطيارة اللي فيها مجموعة الحرس هي طيارة المشير فضربت. المشير غير الطيارة ولا حصل كده بالصدفة؟ لا يعني هي ضربت، يعني يمكن في اجراءات التحرك دي قبله ودي قبله ودي حاجات مشروعة، لكن المهم انه اسرائيل كانت بتتابع هذا الموضوع، وبالتالي فوجئ يعني انه الطيارة انضربت، ووضح على طول بعدها تاني يوم 29 اكتوبر بدت الحرب. وكنا احنا في ذاك الوقت كنت انا بشتغل في ضابط استطلاع ومخابرات المجموعة الاولى المدرعة، وكنا في القنال. وكان في كام شهيد في الطيارة؟ لا كان في عدد وهم عدد مش بسيط، لكن فيهم يمكن 2 أو 3 كانوا يعتبروا رياضيين عالميين. يعني كان مثلا اخويا كان في الووتر بولو والسباحة، كان اسمه ايه يا فندم؟ احمد فؤاد نسيم. مثلا يوسف عباس كان من فريق الباسكت في عزه. في يوم الاثنين 29 أكتوبر بدأ العدوان الإسرائيلي على مصر، وهوجمت الكنتلة، ثم هوجمت أبو عجيلة، ودارت المعارك في رفح وشرم الشيخ. كنت ملحق عسكري في الخارج، ويعني حصلت على خطة الهجوم على مصر وأبلغت بها القيادة المصرية. تقول لنا إيه عن هذه الواقعة؟ هذا موضوع طويل أنا ذكرته بالتفصيل موثقا في مذكراتي، ولكن إليك نبذة. في عام 56 في مطالع عام 56 أحسست وأنا في موقعي بباريس ملحقا عسكريا أن الحكومة الفرنسية قد تلجأ إلى خطوات غير ودية تجاه مصر، بالإضافة إلى اشتداد أوار الحملة الصحفية الموجهة ضد مصر وضد الزعيم جمال عبد الناصر وقت ذاك. فقد نجح
العسكريون الفرنسيون ورجال الكولون، أعني المستعمرين الفرنسيين في الجزائر، واليمين المتطرف والصهاينة في إشعال النفوس ضد مصر وسياسة مصر. وللأسف انضمت إليهم أخيرا وزارة الخارجية بعد أن قاومت هذا الاتجاه المضاد لمصر فترة طويلة، وذلك بعد أن فقدت الأمل في إقناع الحكومة المصرية بالتخلي عن مساعدة أو تقديم العون المادي والمعنوي للجزائر. في ذلك الوقت وفي شهر يوليو، في 26 يوليو على وجه التحديد، أعلن الرئيس جمال عبد الناصر قراره الشهير بتأميم قناة السويس، فقامت الدنيا ولم تقعد. وكان طبيعيا في ذلك الوقت أن ينصب كل اهتمامي على رصد التحركات القوات المسلحة البرية والجوية والبحرية، التحركات العسكرية لهذه القوات ومراكز احتشادها، وفي نفس الوقت المضي في عملي أو مهمتي الأساسية، وهي تتبع النشاط الإسرائيلي في فرنسا. وعلمت في ذلك الوقت من بعض مصادري أن هناك اجتماعات مريبة تجري بين مسؤولين فرنسيين وإسرائيليين في باريس، يشتم منها خطة موجهة ضد مصر. وفي الوقت نفسه حدث في يوم 27 أكتوبر أن وفقني الله إلى الحصول على خطة العدوان، وعلى أن الأوامر قد صدرت بالفعل بالتنفيذ، على أن ينتهى منها في موعد أقصاه 4 نوفمبر، حتى يكون هذا التاريخ قبل بدء الانتخابات الرئاسية في أمريكا. بطبيعة الحال كان لابد من إرسال هذه الخطة إلى مصر، فعهدت إلى الأستاذ عبد الرحمن صادق الملحق الصحفي بسفارة مصر في باريس، لما كنت أتوسمه فيه من وطنية وحسن التصرف وسعة الحيلة، لكي يحمل هذه الرسالة إلى الرئيس جمال عبد الناصر شخصيا. وقد أدى دوره أحسن الأداء، والتقى بالرئيس جمال عبد الناصر في مكتبه ظهر يوم 27 ليبلغه بهذه الرسالة. أيام ما كنت أنا في سفارتنا في لندن، والرئيس جمال عبد الناصر الله يرحمه قرر أن يبعت علي صبري كمراقب من خارج الاجتماعات، إنما لم يشارك في الاجتماعات. وكان وياه مجموعة، مراد غالب وإبراهيم صبري الحناوي إلى آخره. وكانت المهمة هي مراقبة أعمال مؤتمر لندن والحرص على إسماع وجهة نظر مصر قبل حرب 56. قبل حرب 56، بعد تأميم القناة. بعد تأميم القناة. كان تصور علي صبري وقتها أنه لن تكون هناك حرب، وأن إنجلترا بتهوش، هتوصل إلى أبعد مدى، إنما هتتراجع. وكان تقديرنا في السفارة على خلاف ذلك، إنه ما توصلش إنجلترا لهذه المسافة ولهذا البعد وتتراجع. لابد من مصداقيتها إنها توصل إلى حالة الحرب، اللي للأسف ثبت صحة وجهة نظرنا، إنما على الأقل كنا متنبهين إن هذا
هيحصل. ولما حصلت كنت أنا ومحمد إبراهيم كامل وعبد الحليم بدوي جاهزين في السفر مباشرة، لأنه كان تصورنا كان التصور السليم، وكنا رابطين أواعينا على رأي المثل، وتوكلنا على الله ورجعنا إلى مصر عن طريق روما. كان في تقديرات مختلفة، هل في حرب ما فيش حرب. ففي اتجاه كان يرى انه الانجليز اذا عملوا مغامرة الحرب هيخسروا كتير لان قناة السويس هتتقفل. وفي رأي اخر كان بيرى انه مهما كان لازم يعملوا خطوة والا هيتشجع اخرون ويعملوا اجراءات ضد انجلترا. فطبعا بان على طول ان انجلترا بتمهد وحصلت الحرب. ورفض عبد الناصر الإنذار، وبناء عليه بدأ هجوم الدولتين الكبيرتين بريطانيا وفرنسا، كما أغارت الطائرات على مدن القناة والإسكندرية، وأغارت على محطة الإذاعة في أبو زعبل، وبلغ عدد الغارات الجوية على بورسعيد الباسلة نحو 1000 غارة، واستبسلت بورسعيد في الدفاع وصد العدوان. جاب سلاح وطيارات غواصات ودبابات، جاب سلاح وطيارات غواصات ودبابات، واعتدى علشان يسلم. وعبأ الشعب المصري قواه خلف قائده في معركة التحرير الوطني جمال عبد الناصر. لقد أدى الرئيس فريضة الجمعة في الجامع الأزهر الشريف. كنت فين في حرب 56؟ كنت راهب في الدير ولم أعرف شيئا كثيرا عنه. أين كنت في العدوان الثلاثي سنة 56؟ العدوان الثلاثي كنت هنا. وكان ايه انطباعك، شعورك، ذكرياتك؟ حماس وتصميم طبعا الحماس الواحد لما بيشوف ردة الفعل عند الشعب، شعب ثابت وقيادة ثابتة فكانت فترة جميلة الحقيقة بما فيها من معاناة طبعا للناس السويس بورسعيد والشعب عموما. يعني كانت فترة قاسية لكن كان فيها روح وكان فيها عزم. إننا سنقاتل ولن نسلم، سنقاتل ولن نعيش عيشة ذليلة مهما أخذوا في غيهم ومهما استمروا في خطتهم العدوانية. إن الموقف اليوم أيها المواطنون أحسن مما كان منذ يومين. لقد كانت المؤامرة الكبرى تنحصر في سحب قواتكم المسلحة إلى الحدود لتشتبك مع إسرائيل، وكانت هذه هي الخطة المبيدة. كان الإنذار البريطاني الفرنسي صرخة أطلقها فتوة مجنون. كان جيشنا معزولا عن الشعب فأصبح الجيش هو الشعب، وكان زعماؤنا سياسيين فأصبح لنا زعيم ثائر. وإذا كانت بريطانيا تقف الآن تدعي أنها لا تضرب إلا الأهداف العسكرية فعليها ضرب كل بيت، وأصبح اليوم كل فرد هو الزعيم. ماذا تضرب إنجلترا في مصر؟ إنها لا تضرب الطائرات والمطارات، إنها لا تضرب المرافق العامة، إنها تضرب شيئا أبعد من ذلك، إنها تضرب التطور. وهذا التطور لا تحطمه قنبلة، هذا التطور في يدنا وحدنا. وبدأ نشاط الفدائيين على طول القناة. التهامي لذكريات العدوان الثلاثي عام 56 فيقول: بعد الانسحاب من سيناء وخلو منطقة القناة من القوات المصرية، وعلى أثر ذلك ومحاولة عبد الناصر أن يوحي بأن الجيش قد خذله والعكس صحيح تماما، فإنه قد بعث في طلب صلاح سالم الذي كان قد اعتزل العمل السياسي، وارتدى صلاح سالم البدلة العسكرية واتجه إلى السويس يرافقه كمال الدين حسين بوازعه الوطن. وانشأنا بقى الجيش الشعب وابتدينا نعلم الناس تاني، والوزراء اتعلموا والبنات والصبيان والناس والكلام من ده، ومعسكرات التدريب في كل حته. واسألني ولد شاب صغير في ثانوي لسه
يقول لي بقى احنا هنقدر على انجلترا وفرنسا، وكانوا متوقعين طبعا اصل انجلترا وفرنسا هم اللي كانوا بيمرشوا في العمليه بتاع قناه السويس دي، واسرائيل لازم هتبقى معاهم. قلت له والله يا ابني ده في مناقشه في معسكر من المعسكرات بتاعه الحرس الوطني. بقول له يا ابني ايه، الغرب دول ناس الروح العسكري غاليه جدا عندهم. هم لما يلاقوا ما فيش مقاومه ما والجيش اللي هيحاربهم اذا كان جيش قليل، وطبعا هيبقى جيش قليل بالنسبه لهم، فهيكسبوه وبعد كده يمشي على طول في السكه، محدش بيقرب لهم. لكن لو يعرفوا ان كل خطوه بيخطوها هيطلع لهم حد عشان يضربهم، في الحاله دي يعملوا 100 حساب للعمليه دي. انا متصور الجدع ده يعني بلع كلامي ولا ما بلعوش، لكن قطعا بعد الحرب لما خلصت وعرف ان كان في جيش تحرير وانهم اشتركوا وانهم عملوا كلام من ده، هو قطعا اقتنع. وهي دي الميزه اللي الحرب الشعبيه والحرب بالجيش بس. يعني تيتو قبل ما يموت قال كده، قال ان احنا جيشنا مهما كان هيبقى جيش صغير بالنسبه لاي جيش هيجي يغزو يوغوسلافيا، وعلى ذلك ممكن يخسر معركه في وقت بسيط، لكن لو الشعب هيمسك يشيل السلاح ويقاتل يبقى ده موضوع تاني. ونتيجة للدفاع الشعبي ضد قوات العدوان الثلاثي على منطقة القناة يتحقق النصر لمصر. جمال عبد الناصر ندهلي وكان بايت معاه بغدادي في يميها، وقال لي انت عايزك تروح تشوف ايه اللي بيحصل في القناه وتمسك المنطقه بتاع القناه، عشان الجيش المصري ناوي ينسحب غرب النيل. وكان متضايق يعني. فأنا طبعا كان يعني على طول أخذت مجموعة من الضباط بتوعي اللي هم ملتصقين بيا زملاتي في ثورة 23 يوليو، وتنيتنا رايح من غير ما أسأل عن أي حاجة، يعني رتبة ولا مش رتبة. وده كان غلط مني إن أنا يعني في الحالة دي بيدوا رتبة مؤقتة أو محلية، بيسموها محلية، علشان أنا هروح ألاقي قوات جيش هناك هتعامل معهم ازاي ولا مفيش حاجه هنا. وانا رحت باوفرول بس عريان خالص من غير رتبه ايه بقى اللي هحطها، مفيش رتبه. المهم رحت، وكان في برضو الغارات الجويه عامله تاثير مش تمام، فرحت بقيت امشي الخنادق، ما رضيتش انزل خندق، وعريت نفسي قدام الناس كده، بقيت قاعد فوق الخندق اقول لهم مفيش اي حاجه وبتاع. المهم ورحت بورسعيد ورجعت، ونظمنا المقاومة الشعبية هناك اللي بيقول عليها ما كانتش موجودة دي. وبعدين رجعت القناة، رجعت الإسماعيلية كمركز قيادة في الإسماعيلية، عشان هي وسط بين البورسعيد والسويس، وكان في احتمالات برضه انهم يجوا من السويس. لغاية دلوقتي ما اعرفش هم جايين اساسا منين. المهم في يوم من الايام لقيت جمال عبد الناصر داخل هو وبغدادي. انتوا جايين تعملوا ايه هنا؟ قالوا احنا جايين عشان نشوف بورسعيد ونشوف القوات وبتاع، واذا كان هتقوم حرب نموت مع قواتنا هنا في وبعدين قالوا لي عايزين نروح بورسعيد. كانوا جايين متاخرين بقى قبل الفجر بحاجه بسيطه. قلت لهم الفجر هيبدا دلوقتي والنهار هيشاشق، والطريق من هنا لبورسعيد هيبقى مضروب، وهو دايما مضروب، فانا ارجو ان انتوا تباتوا معايا الليله دي ونقضي طول النهار هنا وتشوف البلد شكلها ايه، ونبقى نروح الليله اللي جايه بورسعيد. في الفجر كانوا بينزلوا الانجليز والفرنساويين دول في بورسعيد ودول في بور فؤاد، وبيضربوا، ابتدى الضرب بقى على اشد. فبلغتهم البلاغات اللي كانت بتجيلي من بورسعيد، ولما صبح الصبح قلت لهم يعني اتفضل انت بقى مصر، انت قيادتك مكانك هناك في مصر، وانت اطمن هنا، احنا نقاتل لاخر طلقه ولاخر رجل. دخلت في بورسعيد على اني صياد، ودخلنا بقى ليه؟ لان كان في جهات كتيره جدا بتشتغل في داخل فكان في العمل بعض وحدات الحرس الوطني، في بعض
عمليات فدائية. كان حتى الأحزاب، بعض الأحزاب القديمة أو التيارات السياسية المختلفة كانت دخلت في عمل فدائي. الحقيقة كان كل مصر لها امتداد في داخل بورسعيد. فكنت رحت أنا مع الأخ محمد أبو الفضل، عبد الفتاح أبو الفضل، الأخ محمد أبو الفتاح أبو الفضل، لتنسيق، وسمير غانم، الأخ سمير غانم، لعمل التنسيق. غير الممثل طبعا. لا دلوقتي كان وصل لدرجة لواء سمير غانم، لعملية تنسيق بين كل الأجهزة دهيت. والحقيقة كان شيء رائع، شعب بورسعيد والمقاومة وتعاون الناس هناك والتفاني الناس في هذا. والواحد طبعا كان يوم ما الإنجليز نزلوا في بورسعيد الهم كله ركب الواحد بطبيعة الحال. مجرد واحد دخل جوه انتهى كل شيء، وأصبحت العملية كلها عملية مقاومة، والواحد كان نسى كل شيء إلا عمليات المقاومة. كنت طبعا بننام كل يوم في بيت، وتنقلات ازاي ننقل الأسلحة وننقل الأجهزة اللاسلكية، وكلها قصص الحقيقة. لغاية ما أنا خارج مسكوني الإنجليز وأنا لابس لبس صياد، والدنيا كانت بردت للأسف. كنت لابس بلطو بتاع بلوفر كشمير تحت بتاع الصياد، وساعة معقدة شوية وكده. فطبعا قالوا ده انت مش صياد. انا كنت مرتب قصة ان انا مدرس وداخل اودي فلوس لابويا جوه في بورسعيد، وقصة بقى لان كن يعني الواحد كان عامل ترتيب. واخيرا سابونا في مركب من المراكب اللي بتطلع من حتة اسمها بوز القرد الى تروح المطرية. وانما كان بعد ما يوم بحاله مسكوني وتحقيق معاه. فيعني دي قصص كلها بقت للتاريخ يعني. انما كان المهم ان احنا فعلا شاركنا في العمل الفدائي مع الكثير جدا من السياسيين والتيارات المختلفه. كانت مصر كلها الحقيقه يعني بتقاوم وتوزع السلاح من غير ما كشوفات. كل من اراد، اي واحد عاوز سلاح خد سلاح. في سر يا فندم تقدر تزحوا لنا عن حرب 56؟ في المطارات بتاعته كان حطيتهم جنب بعض وانضربت الطيارات. يمكن اتقال اياميها ان دي طيارات ضمي، نوع من انواع التهدئه يعني. بعد وقوع الاعتداء الثلاثي الغادر على مصر، اذاعت قياده الاعداء ان الاسطول الجوي المصري قد اصيب بخسائر جسيمه من جراء غاراتهم المتواليه. وقد ازاح الرئيس جمال عبد الناصر الستار عن حقيقه الخسائر المزعومه حين اعلن على العالم ان قوات مصر الجويه ما زالت قويه تقف للمعتدين بالمرصاد، وأن الطائرات التي أغار عليها العدو كانت نماذج هيكلية من الخشب. أقمت مقر قيادتي في مبنى مجلس قيادة الثورة بالجزيرة، وجعلت منها داري حتى انتهت حرب السويس. يعني حصل ان ما كانش في حد يعرف، حرب 56 اقصد، ما كانش في حد يعرف مكان الرئيس جمال عبد الناصر فين في وقت الحرب غير 3، محمد احمد، صلاح الشاهد وانا. وكان العملية انه كان بيت في 30 شارع حشمت في الزمالك خصصناه لأسرة الرئيس، وهو يبقى يروح لهم لما يكون عايز. وفي هذا الوقت انا اذكر ان شمس بدران اتصل بيا وقال لي احنا عايزين بيت للمشير كمان. قلت له انا ما اعتقدش ان انا عندي بيوت فاضله، وانا اخر بيت كان عندي هو ده وخصصناه لهذا الغرض. فطبعا انا كنت سبت الامال المستدرة، لكن كان اخر عمل عملته نوع من الوفاء ان انا وقفت معاه وهو في احلك ظروف المعركه بتاعه 56 وثلاث جيوش هاجمين على مصر، وكانت الناس بتعتقد ان مصر خلصت في هذا الوقت. في سنه 56 كان لسه الناس قريبه من قوه الاستعمار وانجلترا وفرنسا، وكنت انا وبعض زملائي، كنت محامي انا بقى لي 7-8 سنين، رحنا الجماليه في محافظه الدقهليه عشان المتطوعين اللي يروحوا بورسعيد. كانت اللواري اللي بتيجي حمله احتياجات للناس او بشر اكثر من حاجه، فكانوا بترد. طلعت انظار العالم الى المؤتمر الصحفي العالمي الذي عقده الرئيس جمال عبد الناصر رئيس الجمهوريه بقاعه مجلس الامه، واعلن فيه وجهه النظر المصريه بشان مؤتمر لندن المقترح عقده لبحث مشكله قناه السويس. وصل السيد رئيس الجمهوريه الى قاعه المجلس فاستقبل عاصفه من التصفيق، وكان رافق الرئيس السادة الدكتور محمود فوزي خارجية وعبد القادر حاتم مدير مصلحة الاستعلامات، وألقى الرئيس بيان الحكومة المصرية. On July 26, the Egyptian government announced the nationalization of the Suez Canal Company
To this effect, a law was enacted which provided compensations for the shareholders in accordance with the value of the shares on the Paris stock market on the day preceding the coming into operation of this law. وقال الرئيس إن مصر بعد تأميم الشركة تسلمت نص بيان صادر من الحكومات الغربية الثلاث، كما تسلمت دعوة لحضور المؤتمر المقترح عقده في لندن. ثم أعلن أن الحكومة المصرية لا توافق على ما جاء في تصريح وزراء خارجية الدول الغربية الثلاثة خاصا بشركة قناة السويس، فهو يعطي للشركة صفة غير صفتها الحقيقية. لقد أعلن الرئيس أن تأميم الحكومة المصرية لشركة القناة إنما هو حق من حقوقها في السيادة، وليس هناك سند قانوني على الإطلاق يجعل من الشركة المصرية المساهمة وكالة دولية ليس لمصر عليها سلطان، وليس هناك ارتباط أصلا بين وضع الشركة وبين الاتفاقية الخاصة بحرية الملاحة في القناة. إن شركة قناة السويس لم تكن مسؤولة في أي وقت من الأوقات عن حرية الملاحة، ولكن الحكومة المصرية هي التي تصون هذه الحرية بمقتضى سلطاتها على الأرض التي تمر بها القناة والتي تعتبر جزءا لا يتجزأ من مصر. أما الخلط بين وضع الشركة وبين حرية الملاحة فيها فهو محاولة جديدة لخلق مبررات للتدخل في شؤون مصر الداخلية وفي سيادتها على أرضها. ومن الحقائق الواضحة أن مصر لم تخرق أي اتفاق من اتفاقاتها الدولية. إن الحكومة المصرية تعتبر اقتراح إقامة لجنة دولية تشرف على القناة نوعا من التدخل والسيطرة، وهو صورة أخرى من صور الاستعمار الدولي. إنه يشير إلى رغبة الحكومات الثلاثة في اغتصاب حق من صميم حقوقنا ومن صميم سيادتنا. لقد صدر تصريح الوزراء الثلاثة في ظل مؤامرة دولية كبرى تهدف إلى إجاعة الشعب المصري وإرهابه، وقامت الدول الثلاثة صاحبة البيان بتجميد الأموال المصرية في بنوكها، وهي بهذا قد خرقت الاتفاقات الدولية وميثاق الأمم المتحدة. كما لجأت هذه الدول في سبيل إرهاب الشعب المصري إلى استخدام الضغط الاقتصادي، وأعلنت كل من بريطانيا وفرنسا تعبئة الاحتياطي، كما أذيع رسميا تحرك قواتهما وأساطيلهما. إن حكومة مصر لا تستنكر هذا الإجراء بكل شدة، فهو تهديد للشعب المصري من أراضيه أو سيادته. وإن حكومتي بريطانيا وفرنسا لا تسلكان باتخاذهما هذا الإجراء سبيلا متعارضا مع ميثاق الأمم المتحدة. إن هذه التدابير التي قصد بها تهديد جميع الدول الصغرى قد قوبلت بالاستنكار ليس من مصر وحدها، ولكن من الدول الحرة جميعها، ومن الشعوب التي قضت على الاستعمار بجهاد أبنائها المرير، والتي كافحت من أجل المحافظة على استقلالها وسيادتها. إن الحكومة المصرية عندما أعلنت تأميم الشركة أكدت من جديد عزمها على ضمان حرية الملاحة في القناة، ولم يؤثر التأميم بحال من الأحوال في سلامة وحرية الملاحة في القناة، كما يتضح بجلاء من السفن التي مرت بها في الأسبوعين الأخيرين. The Egyptian government cannot consider the proposed conference. وتحدث الرئيس بعد ذلك عن موقف مصر تجاه مؤتمر لندن المقترح عقده لبحث المشكلة، فأعلن أن الحكومة المصرية ترى أن المؤتمر المشار إليه والظروف التي يجتمع فيها لا يمكن أن يعتبر بأي حال من الأحوال مؤتمرا دوليا مختصا بإصدار قرارات، كما أن هذا المؤتمر ليس من حقه بأي حال من الأحوال أن يبحث في أي أمر يتعلق بسيادة مصر أو يمس سيادة جزء من أراضيها. وبناء عليه فإن الدعوة لمثل هذا المؤتمر لا يمكن أن تقبلها مصر. ولما كانت مصر تؤمن بالعمل بكل ما في وسعها للمحافظة على السلام العالمي وتتمسك بتعهداتها في ميثاق الأمم المتحدة وبقرارات مؤتمر بندونج التي توصي بحل المشاكل الدولية بالطرق السلمية، لذلك فإن الحكومة المصرية مستعدة للقيام وحكومات الدول الأخرى الموقعة على اتفاقية القسطنطينية سنة 1888 بالعمل على عقد مؤتمر منها ومن بقية حكومات الدول التي تمر سفنها بقناة السويس، وذلك لإعادة النظر في اتفاقية القسطنطينية وللبحث في عقد اتفاق بين تلك الحكومات جميعا يؤكد من جديد ويضمن حرية الملاحة في قناة السويس. Reaffirming and guaranteeing the freedom of navigation on the Suez Canal. That agreement would be registered with the Secretariat of the United Nations and published by it.
the door would be left open for the adherence of other governments to that agreement whenever required. This is the end of the statement, will be distributed to you after the end of the conference. وبعد ذلك تولى الرئيس الإجابة على أسئلة الصحفيين ومندوبي وكالات الأنباء العالمية. وقد أوضحت إجابات الرئيس أن مصر بعد أن أممت شركة القناة تضمن حرية الملاحة فيها وتتخذ الإجراءات الكفيلة بحمايتها ضد كل عدوان. وأنا أقول لهم إننا سندافع عن الوطن، وقد كلف القائد العام للقوات المسلحة بأن يعمل على رد العدوان بالعدوان. كيف تم اختيار هذا العمل ليكون نشيد قومي؟ أقول لك يا سيدي، كانت السيدة أم كلثوم الله يرحمها كانت طلبت مني أكتر من مرة إن نتعاون، يبقى في بيننا وبيننا شغل عمل. وأنا الحقيقة كنت متخوف أيضا من التجربة بتاعة أم كلثوم. أم كلثوم ده صوتها عظيم، صرح ضخم، أم كلثوم، وأنا يعني ملحن، يعني أهو بعمل حاجات على قدي بالنسبة لعبد الحليم، لنجاة، يعني اللي واخد عليهم، يعني اللي لا أتهيب العمل معاهم. والحقيقة أنا خجلت من نفسي من كتر ما طلبت، ومن كتر أيضا ما أتوه، لحد ما حصل سنة 56 العدوان الثلاثي على مصر. كان أخويا وقتها اسمه سمير الطويل، كان مجند. أخويا التاني نبيل دكتور، كان أيضا عنده طوارئ مستشفى والحاجات دي كلها. وفضلت أنا لوحدي في البيت، مش عارف أعمل أي مشاركة. يعني الواحد فعلا، يعني لو حد قال له تعالى امسك بندقية، امسك، يعني تقدر، بس المهم انه يعني يعمل شيء، مش يعني مجرد يمسك بندقية ديكور ولا بتاع، لا، يعني يبقى ايجابي. فانا طلبت صلاح جاهين في التليفون، قلت له صلاح احنا هنقف نتفرج. قال لي حاجة غريبة، نفس الخاطر جالي من نص ساعة وعملت حاجة. قلت له عملت ايه؟ قال لي والله زمان يا سلاحي اشتقت لك في كفاحي، انهض وقول نصاحي يا حرب والله زمان. على البيانو وانفعلت انفعالة اللي هي، ورحت عامل مقدمة وعملت المذهب اللي هو ملاه لي صلاح. قلت له صلاح انا عملته، تجي لي؟ قال لي اجي لك. وجه صلاح
وابتدينا نعمل الأغنية. هات خلصنا الأغنية، رحت متصل بالسيدة أم كلثوم، قلت لها يا ستي عندي حاجة أحب أسمعها لك. قالت لي تعالى. قلت لها طيب أنا بس قدامي كده نص ساعة على ما أجيلك. رحت لقيت أنا وصلاح، لقيت أم كلثوم معاها المرحوم محمد عبده صالح ومعاها أحمد الحفناوي، وابتدوا يسمعوا وابتدت تحفظ وابتدت تقول، وهي بتغني صفارة الإنذار انطلقت، فراحت جايبة كام شمعة ومنوراهم علشان نكمل. واحنا بنحفظ بصيت لقيتها راحت مندفعة للبلكونة بتاعت بيتها، وراحت فاتحة الشيش وراحت طالعة. فانا جريت وراها قلت لها شاظيه كده ولا كده يعني ست خش جوه من فضلك. قالت لي نفسي امسك طياره من دول في عصب ايدي. ده طبيعي ان لما تفاقمت المعركه وجد الاستعمار ان المنطقه العربيه كلها اشتعلت ضدهم وراحوا حرقوا سفاراتهم، سفارات بريطانيا وفرنسا في جميع انحاء الوطن العربي بناء على نداءات صوت العرب. فصدر قرار من القياده المشتركه بضرب صوت العرب، وتم فعلا ضرب محطات الارسال. ستر ربنا ان الطيار اللي كان بيتولى هذه المهمه كان من الغباء بمكان شديد، وكان الرادار ابتدى يشتغل في الطيارات فظبط على الذبذبه اللي طالعه. كان في فكره عندنا ان احنا نوقف الارسال ساعه ما تبتدي النذر بان في طيارات جايه. الرئيس جمال رفض وقال تستمر الارسال، تتضرب دي معركه. القائد كان من الغباء زي ما قلت لك بحيث ان هو ضبط قنابله، والقنابل زمان ما كانتش صواريخ زي دلوقتي. ضبط قنابله وموقع طائراته السرب بتاعه اللي هيحدف القنابل كلها على المكان اللي فيه الاريالات الانتينات، مش على المحطه، مش على بنى المحطه اللي فيها الاجهزه الغاليه، يعني زي ما تقول ظبطها على حديد وعلى الانتين الاخراني اللي بيبث الذبذبات. فكانت النتيجه ان الانتينات اتكسرت والبناءات كلها سليمه ما عدا بناء كان له نوع من انواع الاثر. لذلك استطعنا في خلال 48 ساعه ان يعود ارسالنا مره اخرى من المقطم، وقبل المقطم من جهاز كان خاص بالثوره الجزائريه موجود في مبنى المخابرات القديم اللي كان ورا بنى مجلس الثوره الحالي في المنيره. وعاد صوت العرب او صوتك بمعنى يدوي في العالم. ارتفع من شوف لحسن الحظ ان قبل العدوان كان لنا 7 مذيعين من مصر، لدرجه ان احنا استعنا بالبرنامج العام ومذيعينه لانه ما كانش عندنا، كنا بادرينهم في الوطن العربي بحاجه. كان في اضراب عام في المنطقه العربيه قبليها بيوم احتجاجا على منع الولايات المتحده تفريغ السفينه كليوباترا في ميناء نيويورك كمقاطعه لمصر. ده قبل العدوان، قبل ما تبتدي العمليه العدوانيه دي. فالمذيعين كانوا موجودين، فوجئوا بجميع الاذاعات العربيه بتطلبهم وبتسلمهم الميكروفون والاستوديوهات، بتقول لهم اعلنوا انتوا صوت العرب من القاهره. فكان يوميها احنا انضربنا هنا لمده ساعتين، كانش فيه ارسال بتاعنا. صوت العرب من لبنان، صوت العرب من دمشق، صوت العرب من عمان، صوت العرب حتى من تونس، واخد بالك؟ طلع صوت العرب من تونس، من جميع البلاد اللي كان فيها مذيعين. فيعني مفاجأة ان بدل ما بقى كان صوت عرب من القاهرة بس، بقى من المنطقة العربية كلها. واستقال هامرشولد سكرتير الأمم المتحدة احتجاجا على الموقف، وبدأت تصريحات استفزازية لبن غوريون في إسرائيل. استقبل الرئيس جمال عبد الناصر بمكتبه بدار رئاسة مجلس الوزراء مستر داغ هامرشولد الأمين العام للأمم المتحدة عند عودته لمصر. وقد شهد هذا الاجتماع الدكتور محمود فوزي وزير الخارجية. صنعت إنجلترا وفرنسا أكبر أزمة سياسية عرفها تاريخ الحرب الباردة بين الكتلتين الشرقية والغربية، مما وضع العالم كله على حافة حرب عالمية ثالثة. ووجهت روسيا بقيادة خروتشوف
وبولجانين وزير الخارجية انذارا بعد قرار الأمم المتحدة الذي جاء بالأغلبية لوقف إطلاق النار وانسحاب المعتدين، وتدخلت أمريكا لإجبارهم على الانسحاب. لم أشأ أن أعرض زهرة الجيش المصري للوقوع في الفخ وربما للإبادة في الصحراء، فقد كان محتما أن يقعوا بين الجيش الإسرائيلي من ناحية والقوات البريطانية والفرنسية بطول القنال من ناحية أخرى. لما نزلوا هم في بورسعيد اعلنوا، جيمولي اعلن لان الراي العام الفرنساوي كان ضده، فاعلن في الجمعيه العموميه في الفرنسيه، الجمعيه الوطنيه الفرنسيه، بقول لهم انتوا بتهاجموني ليه على هجوم على مصر؟ ده مصر سلمت والعلم الفرنسي مرفوع الان على الاسماعيليه. فقال ايه بقى في ذلك الوقت؟ قال فيف لفرانس، حتى الاعداء انضموا اليه. انا سمحت هذا، بعت رئيس الوكاله الفرنسيه اللي موجود في القاهره وجميع المراسلين الاجانب الى الاسماعيليه، وقلت لهم شوفوا بنفسكم. فاعلنوا من الاسماعيليه ان جيمولي كذاب، واثناء الهتافات به اذا وصلت هذه الاخبار فاذا الجميع يهتفوا بسقوطه، وكانت هزة كبيرة في الرأي العام الفرنسي. بالنسبة للرأي العام الإنجليزي، الرأي العام الإنجليزي بيقولوا احنا مش بنضرب المدارس ولا بنضرب المساجد ولا الكنائس إلى آخره، لكن كان في مصور اسمه أندرسون، فأندرسون ده هولندي، فبعته من قبرص دخل بورسعيد وصور الهدم الذي حدث، وخدنا الأستاذ مصطفى أمين، خد طيارة خاصة وخدوا الصور، وبسرعة طار يعني تحت الرادار نفسه الإنجليزي، وكان خطر، وراح بإنجلترا ونشر هذه الصور في البرلمان الإنجليزي. فكان أنتوني ناتينج قدم استقالته وقال إن إيدن ده كذاب أيضا، وكان الرأي العام بذلك، الرأي العام اهتز جدا في هذا الموضوع. من هنا بقول أن الإعلام له قوة كبيرة جدا في أنك أنت يثبت الحكم ويعطي فكرة عن المذهب بتاعك الذي تدين به في جميع أنحاء العالم. وبذلك انتهت الإمبراطورية البريطانية في هذا الوقت، وراحت الهند من انجلترا، ولان كان الشعارات المرفوعه هناك بارفعوا ايديكم عن مصر في ذلك الوقت. حرب 56 او معركه 56 كان مصطفى امين كان له دور كبير جدا فيها، واوفده عبد الناصر في طياره خاصه الى امريكا ومعاه صور العدوان على منطقه القنال بحالها، وقام بدور عظيم جدا مصطفى امين في هذه الناحيه. يعني ثورة يوليو أخذت اعتبارها في العراق بعد 56، بعد معركة القناة، بعد العدوان الثلاثي. أنا أعتقد تأميم القناة، أنا اللي أعتبر تأميم القناة هي معركة قبل العدوان الثلاثي، والعدوان الثلاثي طبعا بها موجود. يعني من هناك حسينا أنه هذه ثورة عربية لانتشال اسم العرب من الحضيض ونشر بعلالات، هي اللي يعني أذكت التيار القومي في كل البلاد العربية. وكانت هناك بداية خلاف بين عامر وعبد الناصر بسبب الحرب ووضع الطيران. حصل شوية خلاف بين جمال عبد الناصر وعبد الحكيم عامر، وجمال عبد الناصر ما كانش متتبع الموقف كويس، ويمكن عبد الحكيم عامر ما كانش بيبلغه أول بأول عن اللي بيحصل. يعني يقول حسن التهامي: يوم إعلان الهدنة التقيت بشمس بدران وعلمت منه أن أوامر الانسحاب لغرب القناة قد صدرت من عبد الناصر، وإن ما أتوا به من تنفيذ غير محكم وغير سليم ما هو إلا تطبيق لأوامر عبد الناصر بالانسحاب الكامل. صفحة 288 كتاب محمد الطويل.
والرئيس عبد الناصر قال لك كان قال لي كده، قال لي يعني كان رأيك كنت على صواب، لأن جينا 56 نفس الحكاية، قلنا عبد الحكيم يسيب الجيش. كويس؟ ما حصلش، لأنه جينا حتى يشيل صدقي وبتاع مش عارف إيه، لأن الطيران طلعوا فقدت الظباط، فقدت القيادة في قيادتها يعني. قال له إذا كانوا أخطأوا أمشي أنا كمان مش عارف إيه، فوت ونام على العملية. حرب 56 يعني كان في أخطاء عسكرية وكان لازم يبقى في محاسبة عليها، ولكن للأسف النجاح السياسي اللي ترتب على ان العملية دي اتعملت من تحت دقن الدول الكبرى اللي في ايدهم الحل والربط، طبعا ما كانش لهم مصلحة ان الاستعمار القديم الممثل في انجلترا وفرنسا يرجع تاني لهذه المناطق. فكل من امريكا وروسيا تخلوا عن العملية بعد ما حسهم انه فيه قاعدة مقاومة في مصر. قرار اتخذه الرئيس وبعد كده زعل على انه اتخذه. هو ما ندمش لكن زعل، او يعني تمنى لو كان اصر عليه. قرار تعديل شكل القيادة العسكرية بعد 56. يعني كان من رأي الرئيس جمال انه القيادة العسكرية او المؤسسة العسكرية كان لازم تبقى محترفة. كان في صراع موجود خفي. انا بقول خفي ليه؟ لاني انا شايفه، ولكن لا الرئيس عبد الناصر ولا المشير عبد الحكيم عامر له مصلحة، اي واحد منهم له مصلحة ان هو يذيعه او هو ينشره. المسألة كانت على الضيق، لكن كان فيه. بدأت امتى يا فندم؟ بدأت بعد العدوان الثلاثي مباشرة. واستمرت كل هذه السنوات؟ والله البارز فيها العدوان الثلاثي، وكان عاوز يشيل 2 قادة من الكبار، المشير ما رضيش. واحد كتب على العدوان الثلاثي يقول لك مصر هزمت في العدوان الثلاثي. طب انت عايز ايه يعني؟ دي مصر بتحاربها فرنسا وانجلترا واسرائيل. مين بقى ده؟ لو جابوا مونتجومري ده مش هيعرف يهزمهم لوحده. ما هو شيء بالعقل يعني. وعمالين يحللوا ويقول لك تاريخي ومش تاريخي، كلام يعني غير منطقي. بلد طالعه من احتلال بقى لها 4 سنين وفوجئت بعدوان عليها وظروف كانت صعبه جدا. فازاي النهارده تيجي تقول هزيمه 56 وهزيمه عسكريه وهزيمه، يعني كلام بقول لك دي من الحاجات اللي هي غير مفهومه، كلام بيتكتب كده. حرب 56 طبعا كلنا عارفين انتهت الى ايه، ولابد ان انا اكون في منتهى الصراحه، لان حرب 56 انتهت بموافقه مصر على مرور البضائع الاسرائيليه في غير السفن الاسرائيليه. وفي نفس الوقت فتح خليج العقبه، ووضعت قوات الامم المتحده مش على الحدود بيني وبين اسرائيل، وانما وضعت بين تقريبا طابا النهارده واسفل لغايه شرم الشيخ، اللي هو الضفه الغربيه لسيناء. الضفه الغربيه لسيناء ما هياش حد بيني وبين اسرائيل، ولكن مصر قبلت في 56 هذا الوضع. ولكن في النهايه انتصرت الاراده المصريه، وجاء فشل العدوان الثلاثي ليصنع زعامة عبد الناصر ويدعم مكانته كأحد كبار زعماء العالم الثالث، ويتلألأ نجم عبد الناصر في سماء كل العالم العربي. أنا لم أرى إنجليز يكرهوا هتلر بقدر ما كرهوا عبد الناصر. كانوا يموتوا من اسم عبد الناصر. فلطف الله، واعتقد يعني سببين لانجاح الثوره في 56 عدل الاعتداء، في افشال الاعتداء بال 56 كان اغراق البواخر في قناه السويس والانذار الروسي. انا اعتقد هذه الحادثتين هي اللي سلمت الثوره في مصر. البطل القومي، وكان كل الناس بعد 56 مستعده تنتخب جمال عبد الناصر رئيسا وبترفعه، ومصر حققت كل املها. حرب 56
كانت نقطة تحول بالنسبة لشخصية جمال عبد الناصر. 56 طبعا كان 3 دول تعجبنا، منهم دولتين عظمتين انجلترا وفرنسا، وبعدين لم تستسلم ارادتنا لهم لهذا الاعتداء، وصمدنا وقاومنا وحققنا الهدف بتاعنا. فكان ده نصر سياسي كبير جدا، اصلا مش معقول كمان ان احنا كنا هننتصر عسكريا. فدي ادى الشخصيه لجمال عبد الناصر عربيه ودوليه. كان موقف جمال عبد الناصر كويس جدا، لانه رفض هذا العدوان وقاومه، واستطاع انه يصمد امام هذا العدوان.